بيكم في قناتكم معلومات تكاوية. حلقة النهاردة هنتعرف فيها ازاي نزيل الصدى من المعادن بطريقة سهلة وسريعة. بس قبل ما نبدأ حلقتنا النهاردة يا ريت اللي ما اشتركش في القناة يشترك في القناة ويفعل الجرس عشان توصل له كل فيديوهاتنا الجديدة. ويلا بينا نبدأ حلقتنا مع بعض. زي ما احنا شايفين كده دي سكينة معجون مصدية. هنشوف مع بعض ازاي هنزيل الصدى منها بمنتهى السهولة عن طريق استخدامنا لهاربك. هاربك ممتاز جدا يا جماعة في ازالة بقع الصدى من المعادن. اول طريقة علشان ازيل الصدى من المعدن بستخدم هاربك. باستخدام هاربك اول حاجه هجيب هاربك وهنقع المعدن بتاعي في هاربك بحيث يزيل لي كل الصدى الموجود على المعدن بتاعي. بسيبه لمده 10 دقايق. اي حاجه مصديه عندي بجيبها وبحطها بنقعها في هاربك لمده 10 دقايق. يبقى انا بنقع المعدن بتاعي اللي مليان صدى في هاربك وبسيبه لمده 10 دقايق. الخطوه اللي بعد كده بجيب فرشه قديمه عندي وببدا ان انا ادعك المعدن المصدي بتاعي. ببدأ ان انا ادعكه بهاربك كويس جدا علشان يزيل لي بقع الصدى الموجودة على المعدن بتاعي. يبقى انا بعمل ايه؟ بجيب فرشة قديمة عندي وببدأ ادعك الصدى الموجود على المعدن بتاعي لحد ما يخرج نهائيا من على المعدن باستخدام هاربك. يعني بحط هاربك على المعدن وببدأ ادعك الصدى بفرشة الاسنان القديمة بتاعتي بحيث ان هو يزيل الصدى من على المعدن بتاعي. الخطوة اللي بعد كده ودي اهم خطوة في الموضوع كله، بجيب قطعة من ورق الألمونيوم اللي هو الألمونيوم فويل وببدأ أقورها وببدأ إن أنا أدعك المعدن بيها. بجيب ألمونيوم فويل أو ورق ألمونيوم وببدأ أقوره زي كورة كده في إيدي وبعدين ببدأ أدعك على المعدن بتاعي. ممكن اخد شوية من هاربك وابدأ أدعك على المعدن بتاعي. هيفرق جدا في مستوى إزالة بقع الصدى من على المعدن بتاعي. لو في أي آثار موجودة على سكينة المعجون من الصدى بتزال تماما مع استخدامي للألمونيوم فويل. وجربوها يا جماعة واكتبوا لي كومنتات عن رأيكم فيها. الطريقة دي ممتازة جدا في إزالة بقع الصدى من المعدن. أجيب منديل ورق وهبدأ أمسح المعدن بتاعي من أثر الصدى ومن أثر هاربك وكده. بعد ما همسحه هنشوف مع بعض شكل المعدن أصبح عامل إزاي بعد ما استخدمنا فيه هاربك واستخدمنا الألمونيوم فويل. اهو شايفين يا جماعة الفرق ما بين الجزء اللي احنا نضفناه بهاربك وفرشة الاسنان وورق الالومنيوم شكله نضيف ازاي ومفيش فيه اي اثر للصدى ولا اي حاجة. الناحية التانية بقى هنشوف الفرق واضح جدا ان الناحية التانية الصدى واكل المعدن فيها. وواضح جدا تأثير هاربك والألمونيوم فويل على المعدن. زي ما انتم شايفين كده المعدن اصبح زي الفل ومفيش فيه اي اثر لبقع الصدى ولا اي حاجة. يبقى الخطوة المهمة ان انا بجيب الألمونيوم فويل وببدأ ادعك سطح المعدني علشان ازيل منه اي اثر للصدى موجود على المعدن بتاعي. بيزال في ثواني باستخدامي للألمونيوم فويل. زي ما احنا شايفين كده دي خطوة مهمة جدا يا جماعة ما ينفعش ان احنا ما نعملهاش. سكينة المعجون الناحية اللي احنا نضفناها بهاربك والألمونيوم فويل أصبحت زي الفل ومفيش فيها أي أثر لصدى ولا أي حاجة. والناحية التانية اللي احنا ما نضفناهاش مليانة بالصدى. والشكل النهائي للمعدن بعد ما أزلنا الصدى من عليه. ودي كانت أول طريقة لإزالة بقع الصدى من على المعدن بتاعي. تاني طريقة علشان أزيل بيها بقع الصدى من على المعدن هي استخدامنا للبيبسي أو السيفن أب. استخدامنا للبيبسي أو المياه الغازية عموما. المياه الغازية عموما بتنضف لي المعدن من الصدى وبتزيل لي الصدى الموجود على المعادن يا جماعة. يبقى البيبسي من الحاجات المهمة اللي نقدر نستخدمها في إزالة بقع الصدى من على المعادن. ويبقى الطريقة التانية بجيب شوية من البيبسي وببدأ أدلق على المعدن المصدي بتاعي وبسيبه لمدة 10 دقايق ربع ساعة. بعد كده بخرجه من البيبسي وببدأ إن أنا أدعكه بفرشة أسنان قديمة عندي. ببدأ أدعكه كويس جدا بفرشة أسنان قديمة عندي لحد ما بزيل بقع الصدى الموجودة على المعدن بتاعي. ببدأ أدعك بفرشة الأسنان القديمة بتاعتي على المعدن بتاعي. بعد ما دعكنا المعدن ببدأ ان انا امسحه بمنديل. زي ما احنا شايفين كده
بلاحظ ان بقع الصدى ابتدت تزال تماما من على المعدن بتاعي. تاني خطوة بعملها بجيب ألمونيوم فويل علشان أدعك على المعدن علشان يزيل أثر الصدى الموجود على المعدن ويجلي المعدن ويخليهولي زي الفل. يبقى طريقة الدعك بالألمونيوم فويل دي مهمة جدا في كل الطرق اللي احنا هنستخدمها النهاردة. زي ما احنا شايفين كده ببدأ ادعك بالألمونيوم فويل المعدن بتاعي كويس جدا. احنا شايفين كده بجيب الألمونيوم فويل وبجيب البيبسي وببدأ احط الألمونيوم فويل في البيبسي وببدأ ادعك بيه المعدن بتاعي. بلاحظ ان المعدن بتاعي بينزل كل بواقي الصدى الموجودة فيه. يبقى مهم جدا خطوة استخدامي للألمونيوم فويل على المعدن لانها بتزلي اي اثر موجود في صدى على المعدن. كل ما بدعك المعدن بالألمونيوم فويل بلاحظ ان الصدى بتاعي اتزال من على المعدن بطريقة سهلة وسريعة زي ما انتوا شايفين كده بالظبط. وحتى اثر الصدى على الترابيزة هي يا جماعة واضحة جدا على الترابيزة. يا جماعة ده شكل المعدن النهائي بعد ما ازلنا الصدى من عليه. الخطوة الأخيرة لو انت حباها ممكن تعمليها، مش حباها يبقى خلاص. الخطوة الأخيرة علشان ألمع المعدن وأجدده بعد ما استخدمنا ورق الألمونيوم ممكن ان انا ارجع استخدم على المعدن ورق الصنفرة وابدأ ألمع بيه المعدن بتاعي. تمام، يبقى بمشي بورق الصنفرة على المعدن بتاعي عشان يزيل اي آثار للصدى على المعدن. الطريقة دي زي ما قلت لكم لو هنستخدمها بنحتاج ان احنا نحط على المعدن زيت مكن الخياطة علشان يمنع المعدن ان هو يصدي مرة تانية. طيب فايدة ورق الصنفرة ايه؟ فايدة ورق الصنفرة ان هي بتجليلي المعدن وبتلمعهولي وبتزلي اي اثر او اي بواقي موجودة من الصدى على المعدن. زي ما قلت لكم بعد كده بحتاج ان انا احط زيت مكن الخياطة علشان امنع المعدن ان هو يرجع يصدي مرة تانية. بمشي طبعا بورقة الصنفرة على المعدن من جميع الزوايا ومن جميع الاتجاهات لحد ما بيلمع وبيبرق وبيبقى كأنه لسه جديد. وده الشكل النهائي للمعدن بعد ما أزلنا بقع الصدى من عليه. أصبح بالشكل اللي احنا شايفينه ده. أصبح المعدن لامع ونضيف وجديد وكأني لسه شاريه دلوقتي. الطريقة الثالثة علشان أزيل الصدى من على المعادن هي استخدام الليمون والبوروكس. استخدام الليمون والبوروكس ده مفيد جدا في إزالة بقع الصدى الموجودة على المعادن. طب حد هيسألني ايه هو البوروكس؟ البوروكس ده هو بورات الصوديوم. البوروكس هو بورات الصوديوم. بوروكس او بورات الصوديوم دي مادة كيميائية بحتاج ان انا اشتريها من شارع الجيش. بتستخدم في حاجات كتير قوي، في تنظيف السجاد وفي تنظيف الملابس. لو احنا حطينا برضو معلقتين او معلقة مع مسحوق الغسيل بتنضفولي وبتخليلي الهدوم زي الفل. وبتستخدم في ازالة الصدى وليها استخدامات كتيرة جدا. يبقى بحتاج عصير ليمون. الطريقة الثالثة بجيب عصير ليمون مع البوروكس وببدأ ان انا اعجنهم مع بعض علشان يدوني قوام عجينة. يبقى انا بجيب عصير ليمون وبجيب شوية من البوروكس زي ما احنا شايفين قدام حضراتكم كده. ابدأ اخلطهم مع بعض بحيث ان هم يدوني قوام عجينة. بعد ما كونت عجينة من البوروكس وعصير الليمون بجيب المعدن بتاعي زي ما احنا شايفين كده. ده شكل المعدن قبل ما احطه في البوروكس. هبدأ ان انا احط العجينة بتاعة البوروكس وعصير الليمون على المعدن من جميع الزوايا والاتجاهات. تمام، وبسيبه لمدة ربع ساعة. بعد كده برجع ان انا اخده وبحط العجينة على المعدن من جميع الاتجاهات بحيث ان هو يبقى اكنه مغمور جوه العجينة دي. تمام، وبسيبه لمدة ربع ساعة. بعد كده لازم زي ما احنا شايفين في الصورة كده ان العجينة تبقى مغطية المعدن من جميع الزوايا ومن جميع الجهات. بعد ما سيبنا المعدن جوه عجينة البوروكس وعصير الليمون ببدأ ان انا دلوقتي اطلعها من البوروكس وعصير الليمون واشوف شكل المعدن اصبح عامل ازاي. او زي ما احنا شايفين كده يا جماعة ده شكل المعدن بعد ما طلعناه من البوروكس وعصير الليمون. بصوا يا جماعة ده شكل المعدن بعد ما شطفناه بالمية السخنة. اصبح ده شكل المعدن. ببدأ ان انا انشفه زي ما انتوا شايفين كده. ببدأ انشفه بمنديل عندي.
يبقى ده شكل المعدن بعد ما طلعناه من البوركس وغسلناه بالمية السخنة ونشفناه بالمنديل. أصبح ده الشكل النهائي للمعدن بتاعي. برجع أدعك المعدن كويس جدا بالألمونيوم فويل، وده الشكل النهائي للمعدن بعد ما أزلنا الصدى من عليه بالبوركس وعصير الليمون ولمعناه بالألمونيوم فويل. أصبح ده الشكل النهائي للمعدن. الطريقة الرابعة لإزالة بقع الصدى من على المعادن هي استخدامنا لملح الليمون والبيكنج صودا والخل وعصير الليمون، ودي طريقة فعالة وممتازة جدا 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 في إزالة بقع الصدى من على المعادن. يبقى أنا أول حاجة بجيب شوية من ملح الليمون وبحط عليهم شوية من البيكنج صودا زي ما احنا شايفين كده. تالت حاجة بجيب شوية من الخل وبدلقه على ملح الليمون وعلى البيكنج صودا. بلاحظ التفاعل، شايفين يا جماعة التفاعل عامل ازاي؟ هو ده اللي انا بحتاجه علشان ازيل الصدى من المعدن. بعد كده بحط المعدن في التفاعل الموجود من ملح الليمون والبيكنج صودا والخل، ولو عندي عصير ليمون او قشر ليمون بحطه برضو معاهم، بيساعد جدا في ازالة بقع الصدى من على المعادن. الخلطة دي ممتازة جدا في إزالة بقع الصدى من على المعادن. بسيب المعدن في الخلطة دي لمدة 10 دقايق. بعد كده بعد ما نقعنا المعدن في ملح الليمون والبيكنج صودا والخل وعصير الليمون وسيبناهم لمدة 10 دقايق، برجع اخد المعدن بعد كده وببدأ ان انا بفرشة اسنان قديمة امشي على المعدن علشان يزلي كل الرواسب العالقة من الصدى على المعدن زي ما احنا شايفين كده في الصورة. بعد ما دعكته بفرشة الأسنان القديمة ببدأ أمشي عليه بمنديل علشان أنشفه. بلاحظ إن ده الشكل بتاع المعدن بعد ما حطيناه في الخلطة وطلعناه ومشينا عليه بفرشة الأسنان القديمة. شايفين يا جماعة المعدن زال من عليه تماما بقع الصدى الموجودة عليه وأصبح زي الفل اهو. شايفين يا جماعة ده اثر الصدى اللي كان موجود على المعدن بتاعي، شايفين عامل ازاي؟ الخطوة اللي بعد كده بجيب الالومنيوم فويل وببدأ امشي كده على المعدن كويس جدا من جميع الاتجاهات. بمشي عليه كويس جدا من جميع الزوايا والاتجاهات، بحيث ان لو في اي اثار باقية من الصدى بتزال معايا عن طريق استخدام الالومنيوم فويل. ببدأ بعد كده امشي عليه بمنديل، تمام، بمسحه بمنديل. بلاحظ ان بقع الصدى اتزالت تماما من على المعدن بتاعي واصبح ده الشكل النهائي للمعدن. وعايزه اقول لكم ان استخدام الالومنيوم فويل هيفرق معايا جدا في ازاله بقع الصدى من على المعادن، وهيغنيني عن اني اشتري محولات الصدى اللي بتبقى اسعارها غاليه علينا. وده الشكل النهائي للمعادن بعد ما ازلنا بقع الصدى من عليها. اصبح ده شكلها كانها لسه جديده، مفيش فيها اي اثر للصدى ولا اي حاجه. في النهايه بتمنى ان حلقتنا النهارده تكون عجبتكم وتكونوا استفدتم منها. لو عجبكم الفيديو يا ريت ما تنسوش تضغطوا لي لايك والاشتراك في القناه، اضغطوا سبسكرايب ليصلكم كل جديد. باي باي.